الدنيا بتنزل بوز والبنات بدهم يروحوا على ال market بهالجو هاد. والله برد يا جماعة، برد ما بينوصف. عشان الثلج نزلتوا انتوا اكيد، ما هيك؟ بالعادة لما ينزل ثلج يا جماعة بيكون الجو دافي، بس هالمرة عم ينزل ثلج والجو بوز بوز، حرفيا بوز. هلا المتابعين بدهم يكتبوا لي بالتعليقات مين بيحب الثلج مثل فداء ويافا. انا بحب الشمس اكثر من الثلج. انت فدوقة؟ بحب الثلج أكثر. لا انا بحب الشمس، انا من جماعة الشمس، بحب الشمس لانه انا اشوف الشمس بطيب اذا مرضانة. ايش يا ماما؟ بالصيف بحشرات وبي حشرات ما بحب. لا بالعكس الصيف احلى. بعد ما دخلنا على ال market حسيت بالبرود اللي برا. هيك خلصتم هيك يا بنات؟ ضل شي ما اشتريتوه؟ ضل يافا؟ لا. متأكدة؟ مو على اساس خلصتي. اشترينا اكلاتنا ومشيلين اياهم بالبرد، فوق ما طلعتوني بهالبردات وبدكم تشيلوني اياهم كمان. يافا فداء يلا على البيت يا مامي، خلصنا بدنا نفوت على البيت. ما مرضيانين نفوت على البيت. لك يلا برد، تعوا لك تعوا. حاج حاج خلص خلص.